السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وش راكم صحاباتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله يلقاكم la vidéo تاعي في احسن الاحوال يا رب. البنات، فضلا وليس امرا، اشتركوا في القناة ودعمونا ب j'aime و commentaire شباب كيما نتوما. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم، صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. حبيباتي، قناتي راهي جديده، ان شاء الله تدخل بيوتكم بالصحة والهنا يا ربي. ان شاء الله تكون فيها الخير ليا وليكم، ان شاء الله تربحوا عليها ونربحها عليكم ان شاء الله يا ربي. اللي متمنيه الدريه، ربي يرزقها الدريه الصالحة ان شاء الله. ربي يهني كل وليه، ان شاء الله يرزق كل وليه الزوج الصالح يا ربي يا حنان يا منان. نبداو على بركة الله. البنات، اليوم جيت بواحد العادات لازم كل إنسان يعيش بهم باش يعيش حياة صافية، حياة كما يقولوا يكسبها مع ربي ومع العبد. أول حاجة البنات، لازم نحافظوا على الصلاة. الصلاة عماد الدين كما يقول لك. لازم نحافظوا على صلاتنا في وقتها، وخاصة خاصة خاصة صلاة الفجر. صلاة الفجر شغل سر من أسرار الطاقة، تمنحك طاقة إيجابية، تنحي لك الاكتئاب، تمد لك بركة، عفوا البنات، بركة في الوقت، سعة في الرزق. يا هي البنات، كاين واحد الكتاب يقول لك زجر من نام عن صلاة الفجر. وش معناتها زجر؟ معناتها خسر. تخايلي انتي راكي حتنوضي تبداي يومك وانتي déjà راكي خاسره، خاسرة بزاف حوايج. ربي يثبتنا حبيباتي على صلاتنا، وربي يثبتنا خاصة على صلاة الفجر. نقول لك كاين بزاف ناس تلقاها تصلي الظهر في وقته، العصر في وقته، المغرب في وقته، والعشاء في وقته، ولكن الفجر يا أسفاه. ربي يثبتنا ان شاء الله يا ربي. وربي كما يقولوا الانسان لازم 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 يفورسي روحه ويرجعها حاجة من اولوياته، حاجة من اولوياته. au lieu لي ديري ال réveil باش تروحي تخدمي، ديريه باش تصلي صلاة الفجر. au lieu لي ديري ال réveil باش تروحي تقراي، ديريه باش تصلي صلاة الفجر. au lieu لي ديري ال réveil تاعك باش تنوضي راجلك ولا تنوضي ولادك ولا تنوضي خوك ولا تنوضي اختك ولا، ديريه لصلاة الفجر. صلي صلاتك واتكلي على ربي. ربي يرزقنا واياكم حسن الخاتمة، ويرزقنا كما يقول لك النجاح في الدارين، في دار الدنيا والآخرة يا رب. تاني حاجة البنات، المحافظة على الصحة. شوفوا، الصحة تاج فوق راسنا، ما نعرفولوش حتى نهار تروح علينا. والله يا البنات صدقوني صدقوني صدقوني، شوفي كي تروح الصحة يروح كلش، يروح كلش، تروح بنة الحياة، يروح الحب هذاك، يروح كلش. تولي تخمي وتتحسري غير على الايامات اللي فاتوا. يا حسرة كي كنت بصحتي على ما درتش، علاش كي كنت بصحتي ما حوستش، علاه كي كنت بصحتي ما كليتش، علاه كي كنت بصحتي ما درتش هذوك الحوايج كيما نقولوا اللي يمنحوني طاقة ويمنحوني. كيفاش حنفهمكم؟ تتحسري وخلاص. صدقيني صدقيني يا اختي، حافظي على صحتك، واحد ما يحافظ لك عليها. تلقاي مرا ملي تنوض وهي تجري وهي تغسل في القش بيديها وهي تغسل ما علاباليش. شوفي، اللي ما عندوش امكانيات الله غالب، بصح اللي عنده امكانيات، حافظي على صحتك، ديري sport، كلي اكل صحي، اخرجي، ضحكي. الضحكة تزيد في العمر مده يا اختي، فهمتي؟ نتمنى ان شاء الله تكوني فهمتيني ويكون message الحق. ثالث حاجة هي لازم نتعلمو كيفاش ندخلو دراهم. وش معناتها؟ لازم تخدمي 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 تخدمي. شوف، يكذب عليك اللي يقول لك دراهم وسخ الدنيا، يكذب عليك. دراهم شوفي يديروا طريق في البحر. لازم تتعلمي كيفاش تخدمي، لازم ديري صنعة، لازم تاكتيفي على عمرك، ديري projet، ديري تاجري. l'essentiel لازم تتعلمي كيفاش تدخلي دراهم. رابع حاجة، لازم نحترم نفسي. كيفاش نحترم نفسي؟ لازم نعلي من قيمتي، ما نخليش هذه النفس اللي راني مسؤولة عليها اللي يجي كيما يقولك يلعب بها à droite و à gauche. لازم ندير قيمتي. يقولك عز روحك يعزك الله. اخي هذه حاجة مفروغ منها، هذه نعرفوها ملي كنا صغار. لازم نحترم نفسي، لازم نعلي من قيمتها، لازم كيما يقولك نخلي هذيك الهيبة. اللي يجي يهضر معايا يدير لي 1000 حساب، اللي يجي باش يعايبني يدير 1000 حساب، اللي يجي يدنا ليا يخمم 1000 تخميمه. هذه الحاجة لازم ديريها من اولوياتك. كما قلنا حبيباتي، اول حاجة نحافظوا على صلاتنا، صلاة الفجر. ثاني حاجة نحافظوا على صحتنا. ثالث حاجة نتعلموا كيفاش ندخلوا دراهم. رابع حاجة لازم نحترموا نفوسنا ونعليو من قيمتنا. نروحوا لخامس حاجة اللي هي الصدقة. لازم نصدقوا يا حبيباتي. شوفي الا كنتي خدامه ديري في بالك كل ما تخلصي هذاك المناب دائما خليه للصدقة. وإلا كنتي قاعدة في الدار حاولي تصدقي، يا لو كان كسره سخونة، يا لو كان ماكله، ما تعرفي واش تخرجي. ولازم يدك اليمنى ما تعلمش واش مدت اليسرى. نروحوا للحاجة السادسة واهم حاجة تاني، هي اني نتعلم كيفاش نشد فمي، نتعلم كيفاه اني ما نهدرش اي حاجة، نتعلم كيفاش نعرف نهدر في الوقت اللي لازم نهدر، ونتعلم كيفاش ما نهدرش في الوقت اللي ما لازمش نهدر فيه، نتعلم كيفاش نصوم على الهضرة. لازم نتعلم كيفاش نصوم على الهضرة. شغل كيفاش رمضان فيه شك est-ce que تاكلي وما تاكليش، هكذاك حنا لازم في حياتنا اليومية لازم نتعلمو نشدو فمنا، نتعلمو نصومو على الهضرة، نتعلم ما نهدرش، ما نهدر في حتى واحد، ما نضيعش وقتي وهدرتي في امورات تافهة، parce que اللي يهدر بزاف البنات يغلط بزاف، واللي يغلط بزاف يخسرها. على هذيك لازم نتعلمو كيفاش نشدو فمنا، ونتعلمو كيفاش ما نتنمروش على الناس. فهمتي؟ ماشي قال شتي هذيك طويلة، هذيك قصيرة، هذيك واش دارت، هذيك واش عملت، ما يهمنيش. كل واحد يعيش حياته، كل واحد يعيش الشي اللي كتبه له ربي وكيما حبه له ربي. كاين ناس تلقاها هي حابة تعيش حياتها، حياة انا par exemple انا ما تساعدنيش، هي حره حياتها. تعلم اني ما نهدرش فيها، ما نخسرش حسناتي ونمدهم مثلا لانسان واحد اخر، ما نخسرش حسناتي اللي تعبت عليهم باش لميتهم واللي كما يقول لك باش نمدهم لواحد اخر بسهولة. نحاولوا نشدوا فمنا على قد ما نقدروا. هاي البنات كما قلنا تما العادات اللي لازم نعيشوا بهم باش تكون حياتنا parfaite، هي ان نحافظوا على صلاتنا، خاصة صلاة الفجر، نحافظوا على صحتنا كما قلنا الصحة تاج الراس. لازم نتعلموا كيفاش نخدموا، كيفاش ندخلوا دراهم، لازم نحترم نفسي ونعلي من قيمتها، لازم نصدقوا، لازم نصدقوا، لازم نصدقوا، لازم نصدقوا. هذه كما يقولوا نسطر عليها بالاحمر 3 خطرات. ونتعلم كيفاش نشد فمي ونصوم على الهضرة، والهضره ماشي اي هضره، الهضرة والامورات التافهة. ان شاء الله يا ربي، ربي ان شاء الله كما يقولوا يرحمنا ويعفي علينا من هاد الامورات. والله يا البنات شتي هادو العادات كنت تبقيهم اليوم الاول واليوم الثاني والثالث والرابع، بعد شهر شهرين يا حسرة كيفاش كنت عايشه، كيفاش كنت شغل تحسي روحك كنتي في بير وخرجتي للنار. صدقيني تحسي روحك بلي تغيرتي، تحسي بروحك وليتي انسانه ناضجة، انسانه واعية، انسانه مثقفة، تحسي روحك تبدلتي carrément. صح. نتمنى كل وحده تجيب ورقة وستيلو، ولا تجيب bloc-notes تاعها، ولا planeur، ولا وتكتب هاد العادات، تدونهم في ورقة، وتحاول قدر المستطاع انها تطبقهم في حياتها اليومية، وتشوفي التغيير، وتشوفي كيفاش حياتك قاعدة تروح غير للاحسن. نتمنى حبيباتي نكون فدتكم ولو بالقليل القليل. نتمنى هاد la vidéo يكون خفيف عليكم، وكما يقولها ويكون. يكون الفاصل اللي يخليك تغيري حياتك للأفضل. كما يقولوها، إن شاء الله يا ربي تبقوا هادو العادات. إلى ذلك الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. يا ربي كما نقولوا نخليكم في حفظ الله، ونتلاقاو في فيديو واحد آخر إن شاء الله يا ربي. وتهلاو في روحكم حبيباتي، وما تنساوش j'aime و commentaire.